السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل البيريا تاكوز المكسيكية. نبدأ ب1 كيلوغرام من لحم البقر. عم بستعمل هون جزء الكتف لأنه بيحمل طبخ لوقت طويل. حطيت عليه شوية فلفل أسود، منحمي الطنجرة كتير منيح مع مسحة زيت خفيفة، ومنحمره على كل الأوجه تاعيت قطعة اللحمة حتى ما كتير تطلع مي لبرا وحتى تضل طرية من جوا. منضيف عليهم حبة جزر قطعتها بالنص، بصلة، 4 فصوص ثوم، ورق غار، وأعواد القرفة. منضيف عليهم كمان 6 قرون حر مجفف منشيل منه البذور، بالإضافة ل4 أكواب مرق لحم مغلي و4 أكواب مي مغلية كمان. لازم يكونوا مغليين حتى ما تفرق مع حرارة اللحم ويصير يعلك. وهلأ منغطي عليهم أول شي نار قوية حتى يغلوا، وبعدين على نار هادية لمدة ساعة كاملة. وبعد مرور ساعة كاملة بدنا نشيل كل شي حطيناه مع اللحم ومنخلي اللحم جوا المرق. وهلأ كل شي شلناه بدنا نطحنه ونحطه بالخلاط ما عدا ورق الغار والقرفة، مع انه في ناس كتير بتطحنون بس انا هون بفضل ما اطحنون، بيرجع لرغبتكن. وللبهارات بدنا نستعمل ملعقة صغيرة من الكمون، ملعقة صغيرة بهار حار مطحون، فيكن تستعملوا اي نوع حار انتو بتحبوا نكهته، ملعقة صغيرة اوريغانو، ملعقة صغيرة بابريكا، ملعقة صغيرة كزبرة يابسة، وربع ملعقة صغيرة فلفل اسود، بالاضافة لحبتين من الطماطم. منحط كل المكونات بالخلاط، منضيف شوي عليهم من المرق حتى يسهل خلطهم وطحنهم، ومنضلنا عم نخلط بس هيك ثواني حتى يصير قوام كله متجانس مع بعضه. منرجع منضيفه على المرق ونخلطهم شوي مع بعضهم، منغطي عليهم ونتركهم على نار هادية لمدة 3 ساعات. هيدي أساس بالوصفة إنه نحطها لمدة 3 ساعات، طبخ بطيء على حرارة كتير هادية حتى تكثف عنا المرقة وحتى يستوي اللحم على الأخير ويصير نقدر نشيله شقفة شقفة، يكونوا مفصولين عن بعضهم، بيطلع شكلهم كتير حلو والطعم كتير لذيذ. وفي نقطة مهمة إنه ممكن ما ياخدوا معكم 3 ساعات، ممكن أقل، يعني ممكن ساعتين ويصيروا جاهزين. فأنتوا كل نص ساعة تضوقوا اللحم وشوفوه حتى ما يصير مطبوخ معكم زيادة عن اللزوم ويطلع قاسي. شايفين قطع اللحم كيف عم تنشال بسهولة وكيف اخده لون حلو؟ نعمل كل القطع بهيدا الشكل إما بالشوكة أو بالإيد، ومنرجعن على المرق ومنرجع منسخنن شوي وبيصيروا دغري جاهزين إن نبلش نشتغل فيهم ونحطهم جوا الخبز. وهلأ أحلى خطوة بالوصفة وأكتر خطوة ممتعة هي إنه نغمس خبز التورتية جوا المرق. لازم يتغمس حتى ياخد هيدا اللون وياخد الدهن يلي بالمرق ويتقلى فيه. مباشرة بعد ما نغمسه بدنا نحطه على مقلاية حامية، نخلي شوي ياخد نشفين على أول وجه حتى ما يطلع معجن، نقلب على الوجه التاني، منحط جبنة، لحمة، بصل وكزبرة، نرجع منحط شوية مرق عليهم حتى يتقلوا فيهم. منكمل على القطع كلها بنفس الشكل ومنتأكد انه الخبزة تاخد تحمير منيح منيح، لانه التحمير بالمرق بيعطينا نتيجة رائعة. شايفين هيدا اللون؟ هيدا اللون اللي بدنا اياه، وهيدا سر الطعم اللي حناخدها من هيدي الوصفة. وصفة كتير لذيذة ورائعة، وبعد ما تخلصوها وتشيلوها مباشرة هي وسخنة بتتقدم، بتتغمس بالمرق اللي نحنا عملناه قبل. وعلى المرق من فوق فيكم تحطوا على وجهه بصل وكزبرة كمان، بيطلعوا كتير حلوين. وفيكم تعصروا عليهم عصرة حامض، بتطلع ولا أطيب. كتير بنصحكن تجربوا هيدي الوصفة، كتير حتنبسطوا بالطعمة. وصدقوني هي ما بتتعب، هي بس شغلة وقت على النار، بس ما بدها جهد جسدي كبير، بتخلص معنا بس مع شوية وقت نحصل على نتيجة رائعة. إن شاء الله تكون عجبتكن الوصفة. صحتين وهنا.